انا الاسد سيمبا مديني ميعاد هنا، هو راح فين؟ هو معقول يديني ميعاد ويسيبني كده؟ ايه يا بابا، انت مستني حد هنا؟ يلا بينا نمشي من الحته دي، حته كده ما فيهاش حاجه. انا كنت معدي ميعاد لنمور، وكنت عايزه بحاجه ضروري عشان انا رايح الغابه الشرقيه. محتاجين نمر في ايه يا بابا؟ ما احنا مع بعض اهو. لما يبقى معانا نمور هنبقى قوة يا سيمبا، لأن الغابة الشرقية فيها وحش بياكل الحيوانات وبيهددهم، واحنا عايزين نشوف الموضوع ده. الحقوني الحقوني الحقوني، انا بقع، الحقوني انا بموت يا بابا، الحقني يا بابا. بص يا بابا فوق الجبل، بص مين منها واقف كده وهيقع كده، ما احنا لازم نلحقه يا بابا، معقولة كده؟ طيب يا سيمبا، انا هطلع اجيبه على طول، ما تخافش. انت ايه اللي جابك فوق الجبل كده؟ مين اللي خلاك تطلع الجبل العالي ده وبتطلعوا ليه كده بسرعة؟ في وحش ظهر عندنا في الغابة وكان بياكل كل الحيوانات، وانا هربت عشان انا خفت ياكلني. انا خايفة، انا خايفة. الحمد لله، الحمد لله ان انا نزلت كويس، الحمد لله. هو انت الاسد اللي في الغابة الشرقية؟ انا حبيت اشكرك الاول على انك انقذتني، انك نزلتني من على الجبل، لاني ما كنتش هعرف انزل لوحدي. انا اسمي سيمبا، وانت اسمك ايه؟ انا اسمي كنجي، ابن الاسد الابيض، ملك الغابة الشرقية. انا سمعت عن الغابة بتاعتكم ان فيها وحش كبير بياكل الحيوانات، وانا فعلا كنت رايح اساعد والدك في الموضوع ده. ايوه يا ريت يا اسد سيمبا، انت اسد عظيم قوي وشهم كمان، ممكن تساعد والدي، لان احنا عندنا الوحش ده وحش فعلا صعب قوي. هي الغابة بعيدة عن الجبل ده؟ اول ما هنعدي الجبل هنلاقي الغابة على طول. الغابة بتاعتنا اتحرقت، بص يا اسد سيمبا الوحش عمل ايه في الغابة، ده حرق الغابة كلها علشان ما ياكل كل الحيوانات. العقرب كمان اكيد بابا مش لاقيه خالص. اعمل ايه يا اسد سيمبا، اعمل ايه؟ ما تخافش، انا عارف ان الغابة الشرقية ليها جزء تاني بعد النهر، اكيد الحيوانات كلها هربوا الناحية التانية عند الشلال. تعال نشوفهم هناك، اكيد هم كلهم هناك. يا ترى هلاقي بابا؟ يا بابا، يا بابا انت فين؟ يا بابا رد عليا لو كنت سامعني يا بابا. حبيبي كاندي، الحمد لله ان انت موجود. الحمد لله ربنا حماكوا من الوحش اللي قتل الحيوانات. الحمد لله انا خدت بقية الحيوانات وجيت الجهة الغربية دي عشان ما يقربش منهم. يا بابا ازاي تسيبه يحرق الغابة يا بابا؟ دي الغابة دي كانت جميلة قوي. ما تخافش يا حبيبي، بكرة نزرعها تاني ونخليها احلى غابة. انا بشكر الاسد سيمبا ان هو جابك لحد هنا، بس انا بطلب منه طلب، ان هو يساعدني ان احنا نموت الوحش. اهلا بالاسد اللي هيموت دلوقتي وهيتاكل. انت فاكر ان ابنك اللي هرب مني ده انا هعتقه؟ انا برضه هلاقيه وهاكله ولو انه صغير، بس انا هاكلك انت الاول واحبسك بس لحد ما اجيب ابنك. لا ما تحبسنيش، ما تحبسنيش يا اسد سيمبا، يا اسد سيمبا تعالى معايا يا اسد سيمبا. وفعلا جه الاسد سيمبا وهجموا هما الاتنين، الاسد سيمبا والاسد الابيض، على الوحش. ما تخافش انا معاك، يلا اطلع من القفص ده. اضربوا يا اسد سيمبا، وانت كمان يا اسد جامد، اضرب اضرب. ايوه كده هياخد علقه جامده قوي. سيبوني خلاص، انا همشي واسيب الغابه، سيبوني خلاص، انا همشي واسيب الغابه، سيبوني. مش ممكن هنسيبك ابدا غير لما نقتلك زي ما قتلت الحيوانات وحرقت الغابه. انت فعلا حد وحش قوي، حد ما بيحبش الحيوانات. بابا يا بابا، انا بحب الاسد سيمبا قوي، ده هو اللي خلانا انتصرنا على الوحش. انا فرحان قوي قوي يا بابا، نفسي اجيب سيمبا وبابا يعيشوا معانا. وانا كمان اتمنى ان هو يعيش معانا، بس هو ما اعتقدش ان هو هيسيب الغابة بتاعته. بابا ازاي تسيبه يحرق الغابة يا بابا؟ دي الغابة دي كانت جميلة قوي. وانا كمان اتمنى ان هو يعيش معانا، بس هو ما اعتقدش ان هو هيسيب الغابة بتاعته.
انا بشكركم قوي. انا ما اقدرش اسيب الغابة بتاعتي فعلا، ولا اسيب ابني. انا بحب الحيوانات اللي في الغابة عندي، كلهم بيحبوني وبحبهم. طيب يا عمو سيمبا، ممكن اجي العب مع سيمبا الصغير؟ طبعا تقدر تيجي في اي وقت.